حدوث هاد الحادثة السير اللي هي خطيرة اللي كتشوفوا معنا من طريق السيار مدينة المحمدية. كيف كتشوفوا صراحة الراس ديال الشاحنة اللي هو يعني فيه واحد الضربة اللي هي ضربه متوجهه خطيرة. لولا قدر الله من يشوفوا هاد الكمية ديال هاد الدقة هذه الى كنقولوا الشيفور رحمه الله عليه، ولكن الحمد لله الله سبحانه وتعالى يعني لقى هاد السيد هذا بواحد الرحمة ديالو ونجا من الموت باعجوبه. يعني هنا سائق الشاحنة نجا باعجوبه هنا بهاد السيارة هذه وهاد الشاحنة هذه كيف كتشوفوا معنا مباشرة من مدينة المحمدية، من تراب المحمدية، من طريق السيار. كيف كتشاهدوا معنا صراحة كيف كتشوفوا مجهودات كبيرة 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 من طاقم الخفر الملكي والدرك الملكي هنا بمدينة المحمدية في طريق السيار المتوجهه الى مدينة الدار البيضاء. كيف كتشوفوا معنا يعني صراحة حادثه سير خطيرة جدا، ولكن الحمد لله لم تسفر عن ضحايا بل تسفر عن خسائر مادية كبيرة في اجسام الشاحنات كما ترون هنا. كيف كتشوفوا معنا مباشرة من طريق السيار من مدينة المحمدية، يعني قوة الصدمة كيف تشوفوا معنا، يعني السائق ديال الشاحنة. نعاودوا نرجعوا الراس ديال الكاميونات كيف كتشوفوا معنا، يعني هنا واحد الضربة توجهت لهاد الراس، ولكن الحمد لله ما وقعش شي خسائر في الارواح بل خسائر مادية كبيرة كيف كتشوفوا معنا. شوية خلينا نعطيك انا المقدمة ديالي. راه اذا كيف كتشوفوا معنا مباشرة كبير وقوي، ولكن الله سبحانه وتعالى من اللي بغى يلطف، يعني ما كايناش خسائر في الارواح، كاينه خسائر مادية كبيرة. الحمد لله. كيف كتشوفوا معنا العناصر الدرك الملكي كتقوم بواحد الواجب واقفة على قدم وساق لتسيير الامور وتسهيل نظام السير هنا بهذا المكان اللي وقع فيه الحادثة السير اللي هي حادثه خطيرة، ولكن الحمد لله لم تسفر عن ارواح بل اسفرت عن خسائر مادية كبيرة. هنا اللي شاف هذا الحجم ديال هذه الحادثة غادي يقول لك بانها خسائر في الارواح كبيرة، ولكن الله سبحانه وتعالى الطف والحمد لله. ربي سبحانه وتعالى يعني كيف كتشوفوا معنا مجهودات كبيرة كبيرة لعناصر الدرك الملكي في تسيير وتنظيم سير هاد الشاحنات وهاد السيارات. السائق كيف الحالة ديالو؟ الحالة ديال السائق الحمد لله اللي هي الحالة يعني غير خطيرة، ولكن الحمد لله حادثه الحمد لله يعني تنقل على وجه السرعة بالتدخل رجال الدرك الملكي بعد الحادث اللي نقدوا هذا السائق هذا وتنقل على وجه السرعة، يعني الحمد لله الى مستشفى، وله يعني صراحة جروح طفيفة وقليله الخطورة، يعني ماشي خطيرة الحمد لله. كيف كتشوفوا معنا اذا كتشوفوا معنا مباشرة من مدينة المحمدية من طريق السيار، مجهودات كبيرة كبيرة جدا، مجهودات كبيرة ديال الرجال الدرك الملكي والعناصر الدرك الملكي لمحاولة تخفيف ضغط الطريق من ولوج الشاحنات والسيارات. كيف كتشوفوا معنا رئيس المركزية شخصيا كيف كتشوفوا معنا ديال الدراجين بمدينة المحمدية يقوم بتنظيم السير والجولان هنا بطريقة السيار وتخفيف الضغط الكبير اثر هذه الحادثة الخطيرة والكبيرة من الحجم الكبير بين شاحنتين، شاحنة من النوع يعني الحجم الكبير وشاحنه من الحجم الصغير. كيف كتشوفوا معنا الحمد لله السائق لم يتعرض الى اصابات خطيرة بل اصابات خفيفة، ونقل على وجه السرعة الى مستشفى مولاي عبد الله على متن سيارة الاسعاف بقيادة الوقاية المدنية. كيف كتشوفوا معنا مباشرة من طريق السيار بين المحمدية وعين حروده، يعني داخل تراب مدينة المحمدية. كما تشاهدون. الحمد لله، يعني العناصر الامنية اللي كتشاهدوا معنا من طريقه السيار اللي كتقوم بواحد المجهود كبير لتسهيل السير وتخفيف من ضغط السيارات والشاحنات من امامكم هنا. اذا كنشوفوا العابره، صراحة القاطره، يعني والقاطره الثانيه، يعني ثلاث قاطرات هنا اللي جاو باش غادي ينقلوا هاد السيارتين. اذا شكرا للامن الوطني الخفر الملكي على مساعدته هنا مع رجال الدرك الملكي الدراجين اللي تخفيف الوضع صراحة الكبير والحجم الكبير ديال السيارات والضغط كبير ديال السيارات هنا بطريق السيار، لولا العناصر ديال الدرك الملكي الدراجي كيف كتشوفوا معنا مباشرة من مدينة المحمدية باش يتزولوا هاد الشاحنات وغادي يتجروا على متن القاطرات لخروج من طريق السيار لتخفيف الوضعيه. صراحة كتشوفوا معنا رئيس المركزية ديال الدراجين شخصيا اللي كيسهر على تنظيم السير وتخفيف السير هنا بالطريق السيار في مجال التراب مدينة المحمدية كما تشاهدون. اذا الحمد لله لم تكن خسائر كبيرة في الارواح او في اشخاص، بل خسائر كبيرة في ماديا في الشاحنات كيف تشوفوا معنا مباشرة من مدينة المحمدية. عطله اسبوعية كيف كتشوفوا معنا الاكتظاظ ديال السيارات، ولكن الحمد لله تدخل العناصر الدرك الملكي في الوقت الوجيز. الحمد لله كتشوفوا الكل يمر يعني صراحة في واحد الوضعية سليمة و الامور صراحة يعني كتاخذ المجرى ديالها بواحد الطريقة يعني سهله، يعني بمجهودات جبارة ديال الدرك الملكي اللي كيقوموا بتسهيل المرور كيف كتشوفوا معنا وتزويل هاد الشاحنة هنا عن طريق القاطره ومن طرف تقنيين ديال la mécanique اللي جاو في هاد الاثناء باش يجروا هاد الشاحنة ويزولوها من الطريق هنايا كيف كتشوفوا معنا. كيف كتشوفوا معنا يعني حتى القياديين ديال الادارة التقنية كيف كتشوفوا معنا مباشرة، يعني و رؤساء المركزيات المحمدية ديال الدرك الملكي كيف تشوفوا معنا اللي كيسهروا من اجل سلامه المواطنين واعطوا اشارة اللي حبس المرور ريثما يزول هاد الشاحنة. اذا الحمد لله زالت الشاحنة واعطوا اشارة مرور لجميع المسافرين. و